بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. هلا بالفيديو اليوم إن شاء الله تعالى راح أشرح كيفية تغيير اللغة الخاصة بتطبيق تسالاندو. أنا بالنسبة لي عندي نزلت عندي تطبيق تسالاندو، فأعطاني اللغة الحالية موجودة باللغة الإنجليزية، فحابب أغير لغة من اللغة الإنجليزية للألمانية. نفس الطريقة بإمكانك تتبعها إذا بدك تغير اللغة الخاصة بتطبيق من أي لغة موجودة لأي لغة ثانية، سواء كان من اللغة الإنجليزية أو للألمانية أو من الألمانية للفرنسية. طبعا الطريقة راح تكون على الشكل التالي. بعد ما فوتنا على الصفحة الرئيسية الخاصة بتطبيق تسالاندو على الشكل التالي، راح نشوف عندنا بالأعلى على اليمين هيك بإشارة مثل الملف الشخصي، مثل ما شايفين عندي هون الملف الشخصي. راح نكبس عليها ضغطة هيك، راح يطلع عندي الصفحة الرئيسية الخاصة فيه. هلا راح ننزل لتحت بالأسفل، راح نشوف في خيار اسمه الإعدادات أو الستيدنج. مثل ما شايفين عندي هون خيار خاص إعدادات التطبيق، نكبس عليه ضغطة فيطلع عندي هون البلد. بإمكانك تغير البلد اللي بدك تكبس عليه ضغطة هيك، تختار البلد اللي الموجود فيها التطبيق إذا كان بدك تختار البلد، أو إذا كان بدك تغير اللغة. بعد ما غيرنا البلد بإمكانك هون تختار اللانجوج، يعني اللغة، نكبس عليها ضغطة هيك. فنشوف بألمانيا موجود فقط لغتين، هي اللغة الألمانية بالإضافة للغة الإنجليزية. فرضا أنا بالنسبة لي حاليا التطبيق موجود باللغة الإنجليزية، فراح أغيره للغة الألمانية. راح أكبس كلمة دوتش. هلا أعطيه بيشترك إنه عم يخبركم إنه أنت لازم، لا أنا أخبركم على الشكل التالي. بعد ما غيرنا اللغة عم يطلب مني إنه لازم أعمل إعادة تشغيل للتطبيق عشان تغير اللغة من اللغة الألمانية للغة الإنجليزية. أنا بالنسبة لي حاليا عشان تغير لغة التطبيق من اللغة من اللغة الإنجليزية للغة الألمانية، راح أكبس علامة بيشترك تأكيد. هلا راح أطلع من التطبيق، راح أطلع من التطبيق كله وأرجع أدخل عليه من جديد. هلا طلعنا من التطبيق كله ورجعنا سجلنا من جديد، فشوفنا اللغة تحولت من اللغة الإنجليزية القديمة للغة الألمانية. هاي كانت الطريقة بكل اختصار كيف نغير اللغة الموجودة بالتطبيق من من أي لغة موجودة حاليا لأي لغة ثانية. هلا الفيديو بيكون انتهى، أشوفكم بالفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.